سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هاد la vidéo في احوال جيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم البغرير هكا الفطور العيد ان شاء الله بحول الله. ويبشركم مبروك البنات بالصحة والسلامة وطولة العمر باش كتمناو البنات. هنا البنات غادي ندوز باش نحضر معكم البغرير بمقادير اللي بسيطة، غير بجوج كيسان ديال السميده غادي نخرجوا تبارك الله التبصيل البنات ديال البغرير الفطور ديال العيد. وكيجي البنات بغرير اللي غزال شهوة منه، غير جربوه اكيد غادي يعجبكم. هنا البنات غادي نشارك معكم المقادير بالتدقيق. بالنسبة للمبتدئات اللي اول مرة تجرب البغرير غير جربي هاد المقادير غادي ينجحوا معاك 100%. هنا بالنسبة للمقادير عندي جوج كيسان ديال العنبه ديال السميده الرقيقة البنات ديال الحلويات كما كتشوفوا. هنا البنات غادي ندوز العبار ديال كاس الماء. هنا الماء البنات غادي نحتاج 4 الكيسان بالعبار ديال كاس العنبه، الماء يكون دافي. هنا غادي نزيد الكاس الاول كما كتشوفوا، ومن طبيعة الحال البنات كلشي نديروه في الخلاط الكهربائي ودغيا كيوجد لينا البنات، ما كيشدش معنا الوقت. هنا زدت البنات الكاس الثاني، هنا زدت الكاس الثالث كما كتشوفوا، وغادي نزيد الكاس الرابع. الكيسان كيكونوا عامرين البنات كما واضح لكم في la vidéo. هنا غادي نزيد شوية د الملحة كما كتشوفوا، يعني راس معلقه ديال الملحة مع معلقه صغيرة البنات عامرة ديال الخميره الفورية ديال الخبز. البنات غادي ندوز باش غادي نطحن الخليط ديالي ونتلاقى معكم. هنا البنات من بعد ما طحنت الخليط ديالي مزيان البنات واحد المدة ديال دقيقة ولا جوج دقائق، غادي نزيد البنات الخميره ديال الحلويات. انا كنستعمل البنات جوج خمارات، ضروري البنات تستعملوا جوج خمارات، حيت هاد البغرير البنات انا ما كنخليهش يخمر يعني بزاف، غير واحد 3 ديال الدقائق وكندوز كنطيبو ولا 5 ديال الدقائق، يعني لكم الاختيار. وكيطلع البنات البغرير اللي غزال. هنا غادي نضيف الخميره ديال الحلويات وغادي نطحن البغرير ديالي وخليكم معايا. هنا البنات من بعد ما طحنت البغرير ديالي كيجي الشكل ديالو على هذا الشكل، راه واخا يبان لكم البنات يعني جاري شوية، لا راه القوام ديالو كيكون بحال ما هكا، كيجي غزال البنات. ها نتوما شوفوا القوام ديالو كي داير. غادي نخليه يرتاح البنات واحد من بين 5 ديال الدقائق حتى 6 ديال الدقائق، يعني لكم الاختيار البنات. انا كنت مزروبه بها البنات ما خليتوش يرتاح بزاف. هنا غادي ندوز نسخن المقله، تكون البنات العافية مجهده، البغريره البنات كيبغي يكون العافية مجهده. وغادي ندوز نطيب البغرير ديالي حتى نسالي وتشوفوا الشكل النهائي ديال البغرير. البنات الشكل النهائي ديال البغرير ديالي كيجي على هذا الشكل، كيجي رائع البنات، غير جربوه اكيد غادي يعجبكم، كتجي نتيجة اللي غزاله، غير جربوه ان شاء الله لفطور العيد ما غاديش يحشمكم ودغيا كيوجد معكم. هنا تقدموه البنات بشوية ديال الزبدة ولا عسل ولكم الاختيار. وهنا غادي نكون ساليت la vidéo ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم، وعواشركم مبروكه وتهلاو ليا فراسكم، وبسلامه عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.